اقرأ يا شيخ، ما قرأت آخر شيء صح ولا لا؟ الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللمسلمين. قال العلامة ابن سعدي رحمه الله تعالى: القاعدة 43: من قبض العين لحظ نفسه لم يقبل قوله في الرد، فإن قبضه لحظ مالكه قبل، وذلك لأنه إذا قبضه لحظ مالكه فهو محسن محض، وما على المحسنين من سبيل، ولكن يقيد ذلك إذا ادعى رده للذي ائتمنه، فالمودع والوكيل والوصي وناظر الوقف إذا كان ذلك منهم بغير عوض إذا ادعوا الرد قبل قولهم. وأما من قبض العين لحظ نفسه كالمرتهن والأجير ومنهم المذكورون إذا كانوا بعوض لأنهم يكونون أجراء، فإذا ادعى أحد من هؤلاء الرد لم يقبل قوله إلا ببينه، لأنه يدعي خلاف الأصل. بارك الله فيكم. لدينا الآن بسم الله الرحمن الرحيم، لدينا الآن القاعدة 44، وهي ما ذكره المؤلف رحمه الله أنه من أدى أو إذا أدى ما عليه وجب له ما جعل عليه. إذا أدى ما عليه وجب له ما جعل له عليه، يعني هذا معناه أيها الإخوة هذه القاعدة، أن الإنسان إذا قام ما تم الاتفاق عليه بينه وبين آخر في العقود فإنه يجب له ما وضع في هذا العقد. ومفهوم هذه القاعدة أن من لم يقم بما جعل بينه وبين الآخر فإنه لا يجب له ما جعل في هذا العقد، بمعنى أن الإنسان لو استأجر أحدا وعقد بينه معاقدة على أن يقوم بهذا العمل المعين، فإذا قام بجزء من هذا العمل ولم يتم هذا العمل وكان التقصير من جهة المستأجر أو الأجير نفسه فإنه لا يثبت له شيء، هو ترك هذا العمل، بدأ بالعمل وتركه ومشى، فلا يحق له بناء على العقد أن يطالب المستأجر بما قام به بجزء من العقد، لأنه لا تستقر الأجرة حتى يكتمل العمل، وبدون اكتمال العمل لا تستقر له الأجرة. أما إذا كان التقصير أو السبب من المؤجر أو من المستأجر من المؤجر، إذا كان التقصير من المؤجر فإنه يجب أن يعطي هذا الشخص يعني كامل ماله، كامل العقد، لأنه جاء التقصير من عنده هنا، هو قال أنا بيك ما تكمل، لا تشتغل، لا تتم هذا العمل، فإنه يجب أن يدفع له ما اتفق عليه. وأما إذا كان من جهة خارجية، هذه الحالة الثالثة، ليست من طرف هذا وليست من طرف هذا، مثل تغيرت الأنظمة، تغيرت كذا، من جهة حكومية، من جهة من أي جهة أخرى، فإنه يعطى بقدر ما أنجز من العقد، فإنه يعطى بقدر ما أنجز من ماذا؟ من العقد. إذن قد يكون الآن عدم الوفاء بالعقد من جهة العامل أو من جهة الأجير، فهذا الأصل أنه لا يستحق، لكن إن أعطاه شيئا على عمله فهذا لا بأس، من الإحسان، كما قلنا أمس إن الله يأمر بالعدل والإحسان. من الإحسان إذا كان فعلا عمل لك شيئا وأنت بحاجة هذا العمل، وهو قد يعني فعل شيئا وجدته ظروف ما يستطيع أن يكمل مثلا أو غيره من الأجر، فأنت في هذه الحالة الآن تعطيه شيئا من الأجر، هذا من باب الإحسان. لكن من باب العقد كعقد يقولون بأن الأجرة لا تكتمل حتى يستقر أو حتى يكتمل هذا العقد. إن جاء الأمر من جهة من؟ المؤجر، يعني فإن المفروض أنه يستقر أو يعطيه كامل ما له، لأنه هو الذي أبطل العقد من جهته. إن جاءت من طرف آخر ثالث، ليست من طرف يعني الأجير ولا المؤجر الآن، وإنما من طرف ثالث، فإنه يستحق بقدر ما عمل، فإنه يستحق من الأجرة بقدر ماذا؟ بقدر ما عمل. وكذلك الآن
لو واحد استأجر الآن بيتا أو شقة، فإذا كانت من جهة المستأجر، هو الآن قال بمشي الآن ما أنا جالس الآن، فإنه يدفع الأجرة بناء على العقد، المفروض أنه يدفع الأجرة كاملة. إذا كانت من جهة المؤجر فإنه لا يستحق شيئا حتى لو سكن، يعني هذا بعض الوقت في هذه الشقة، لكن قال أخلى الشقة خلاص أبيك تطلع الآن، أنا محتاجة، أبي تزوج ولدي ولا أبي كذا ولا أبي كذا، أطلع، ما يستحق شيئا من الأجر. إذا جاءت من طرف خارج صارت مشكلة بالعمار ليست بيد المستأجر، فيدفع بقدر ما سكن فيها، فإن كان سكن شهرا يدفع حق شهر، إن سكن شهرين يدفع حق شهرين، وهكذا، والله أعلم. نعم. أحسن الله عليكم. القاعدة 44: إذا أدى ما عليه وجب له ما جعل عليه، وهذا شامل للأعمال والأعواض، فالأجير على عمل والمجاعل عليه إذا عمل ذلك العمل وكمله استحق الأجرة والجعل المسمى، فإن لم يقم بما عليه لم يستحق في الجعالة شيئا، لأن الجعالة عقد جائز، وقد جعل الجعل لمن يكمل له هذا العمل، فمتى لم يكمل لم يستحق شيئا. وأما الإجارة فإن ترك بقية العمل لغير عذر فكذلك لم يستحق شيئا، وإن كان لعذر وجب من الأجرة بقدر ما عمله، وكذلك لو تلفت العين المؤجرة المعينة. ومن فروع ذلك لو شرط استحقاق وصية أو وقف أو نحوها لمن يقوم بعمل من الأعمال من إمامة وأذان وتدريس وتصرف وعمل من الأعمال، فمتى عمل ذلك استحق ما جعل له عليه. نعم، يعني مما أنبه عليه الآن أن الأجير إذا جاءه ظرف كما قلنا شيء خارج، سواء يعني الأمر خارج عن الطرفين، سواء كان من طرف الأجير أو المؤجر أو المستأجر، في هذه الحال يعني يحسب للأجير ما عمل عمل. فإذا جاءه ظرف لا يستطيع أن يكمل، لا يستطيع أن يتم هذا الأمر، ظرف خارج عن إرادته وخارج عن تصرفه، وهو مقهور عليه بأي أمر من الأمور، فإنه يستحق بمقدار ماذا؟ بمقدار ما عمل. لكن إن تركه من إرادته البتة، ما عليه أي أمر من الأمور، فهنا لا يستحق شيئا، الأصل أنه لا يستحق ماذا؟ شيئا. طيب، القاعدة الآن 45 أيها الأفاضل هو ما ذكرها المؤلف رحمه الله بقوله: من لا يعتبر رضاه في عقد أو فسخ لا يعتبر ماذا؟ لا يعتبر علمه. الرضا والعلم يعني بينهما تلازم. مثلا الوكيل الآن يجوز الآن أني أفسخ الوكالة بدون علمه، بدون أن أعلمه، إذا لم يترتب على هذا ضرر، لأنه قد يترتب أضرار، لأنه يقوم الآن هو بأعمال لي، أنا كوني يفسخ الآن معناه أني الآن أوقفت أعمال، لكن قد يكون الآن هو شغال وقد ارتبط بأعمال وبغيرها، فإذا ترتب عليه ضرر فالأصل أنه لا يجوز في الوكالة، لكنه لا يعتبر رضاه في هذا الأمر، لا يعتبر رضاه في ماذا؟ في هذا الأمر. وكذلك يعني من له الخيار، الآن اشترطنا بالعقد، قلت له الآن ببيعك السيارة ولي الخيار 3 أيام، لي الخيار أسبوع، بما أني في مدة الخيار لا يشترط رضا الطرف الثاني، أنا أفسخ العقد ولا يشترط رضاه. كذلك في حال البيع بالعيب، لما أجد عيبا الآن، فأنا الآن في هذه الحالة أفسخ العقد بلا رضا، لا يلزم ماذا؟ رضا هذا الشخص عندما يكون فيه ماذا؟ عندما يكون فيه عيب. كذلك في التدليس، كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: فهو بخير النظرين بعد أن يحلبها، إن شاء أمسكها وإن شاء ردها وصاعا من تمر. فهو بخير النظرين بعد أن يحلبها، إن شاء أمسكها وإن شاء ردها وصاعا من ماذا؟ من تمر. فأنا بما أن الآن فيه تدليس، والتدليس الفرق بين العيب والتدليس ما هو؟
العيب هو إخفاء نقص في السلعة، والتدليس هو إظهار يعني ميزة في السلعة. واضح؟ هذا الفرق بينهما. التدليس هو إظهار يعني ميزة في السلعة، وأما العيب فهو إخفاء نقص في السلعة. ففي حال العيب أو في حال التدليس كلاهما يثبت ماذا؟ يثبت الخيار، والخيار لي المشتري، فهو بخير النظرين بعد إحدى. ومثله من تلقى الركبان واشترى، فإذا أتى سيده السوق فهو بالخيار، إذن له الخيار، إن شاء أمضى العقد وإن شاء لم يمضه، ولا يشترط رضا الطرف الثاني. ومثله الطلاق بالنسبة للمرأة، لا يشترط علمها في هذا. ومثله الرجعة، لا يشترط المرأة ماذا؟ علمها في هذا. وكذلك الجعالة يجوز فسخها بلا علم الطرف الآخر. وغيرها من العقود الجائزة التي هي لا تكون واجبة بين الطرفين، فكل العقود الجائزة يجوز فسخها بلا علم الطرف الآخر، والله أعلم. تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم. القاعدة 45: من لا يعتبر رضاه في عقد أو فسخ لا يعتبر علمه، ويدخل تحت هذا من له خيار شرط أو عيب أو غبن أو تدليس أو غيرها، فله الفسخ سواء رضي الآخر أو لم يرضى، وسواء علم أو لم يعلم. وكذلك من طلق زوجته لا يعتبر علمها كما لا يعتبر رضاها، أو راجعها، وكذلك المعتق والموقوف عليه، لأن العتق لا يشترط فيه رضا العتيق، فكذلك لا يشترط علمه، وكذلك الوقف. والفرق بين الوقف والهبة حيث يشترط في الهبة القبول من الموهوب له، لأن الهبة تبرع لشخص معين، والوقوف يعم، لأنه وإن كان وقفا على معين فإنه يعمه ويعم من يأتي من بعده من البطون أو الجهات. وللشفيع الأخذ بالشفعة ولو لم يرضى المشتري ويعلم. القاعدة 46 أيها الإخوة، يقول الشيخ رحمه الله: من له الحق على الغير وكان سبب الحق ظاهرا فله الأخذ من ماله بقدر حقه إذا امتنع أو تعذر استئذانه، وإن كان السبب خفيا فليس له ذلك. الآن أنت صاحب حق أو أنت لك حق عند شخص، هل يجوز أن تأخذ هذا الحق منه بلا علمه أو لا يجوز؟ الشيخ هنا فصل بين حالتين. الحالة الأولى أن يكون الحق ظاهرا جليا، قد لا ينكره من عنده الحق لكنه يماطل وهو مقر فيه، مثلا كما مثلا في ثمن مبيع، بعت عليه شيء ما يعني بدأ كل يوم بكرة وهو مقر يعني. وكما في نفقة المرأة على زوجها، وكما في حق الضيف إذا نزل على قوم، يقولون هذا الحق وش فيه جلي، ويجوز للإنسان أن يأخذ حقه بلا علم الآخر. ويستدل لذلك بحديثين: حديث هند رضي الله عنها، هند بنت عتبة، عندما جاءت إلى الرسول صلى الله عليه وسلم فقالت: إن أبا سفيان رجل شحيح لا يعطيني ما يكفيني وولدي، فقال عليه الصلاة والسلام: خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف، وهو حديث صحيح. والعلماء بينهم خلاف، هل قاله الرسول صلى الله عليه وسلم هذا بحكم كونه قاضيا أو بحكم كونه مفتيا؟ فإن كان قاضيا فلا يجوز أن يأخذ الإنسان حتى يرفع الأمر للقضاء ويحكم القاضي له بذلك. وإن كان قاله بصفته مفتيا عليه الصلاة والسلام فيجوز الأخذ منه، لأن هذا يكون تشريع عام.
الدليل الثاني الذي يستدلون به حديث عقبة بن عامر عند البخاري وغيره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا نزلتم بقوم فأمروا لكم بما ينبغي للضيف فاقبلوا، فإن لم يفعلوا فخذوا منهم حق الضيف الذي ينبغي له. فخذوا منهم حق الضيف الذي ينبغي له. وهنا جعل الرسول صلى الله عليه وسلم هذا الحق حقا ظاهرا واضحا، فلهم حق ويأخذون هذا الحق. هذا يقولون في الحق الجلي. وأما في الحق الخفي اللي بيننا واحد في فسخ مثلا بيع اختلفنا مثل ما قلنا قبل قليل على قدر الثمن، مثلا هو يقول ب100 وأنا أقول ب90، وفي خلاف بين هذا المبيع أو على عرض أو على تداخل حقوق أو غيرها من الأشياء، هذه لابد فيها من حكم ماذا؟ لابد فيها من حكم قاضي. لا يجوز أنت تدعي أن هذا الحق لك، لكن هو في المقابل يدعي، هو ما أقر لك بالحق، فكونه لا يقر لك بهذا الحق معناه أن الحق خفي ليس جليا. فعندما يكون الحق خفيا لا يجوز للإنسان أن يأخذ حقه بلا علم غيره. وعلى العموم نقول يشترط لأخذ الحق من الغير شرطين: الشرط الأول أن يكون الحق جليا واضحا ظاهرا. الشرط الثاني أن لا يترتب عليه مفسدة. فإن ترتبت عليه مفسدة قد يترتب عليه مفسدة أكبر، ربما يترتب إلى مشاكل، ربما يترتب حتى إلى قتل أحيانا. فإذا ترتبت عليه مفسدة أكبر فإنه لا يجوز أخذ هذا الحق بلا علمه. هذه تسمى مسألة ماذا؟ الظفر عند الفقهاء. فإن كان حقك ستأخذه يعني بلا أي مفاسد وكان ظاهرا جليا معترف هو لك بهذا الحق وليس فيه أو ليس له شبهة بأي حال من الأحوال، فهنا إذا ظفر الإنسان بحقه لا بأس. أما إذا كان لا، الأمر فيه شبهة وهو لا يعترف بهذا الحق أصلا، وهذا لا بد ترفع للقضاء ولا بد تتخاصمان عند القاضي، والذي يحكم به القاضي يعني هو الحق الذي يكون. والله أعلم. تفضل. أحسن الله إليكم. القاعدة 46: من له الحق على الغير وكان سبب الحق ظاهرا فله الأخذ من ماله بقدر حقه إذا امتنع أو تعذر استئذانه، وإن كان السبب خفيا فليس له ذلك. الأول أمثلة منها: إذا امتنع الزوج من النفقة الواجبة على زوجته فلها الأخذ من ماله بغير علمه بقدر نفقتها ونفقة أولادها الصغار. ومنها من وجبت نفقته على قريبه فامتنع أو تعذر استئذانه. ومنها الضيف حقه واجب على من نزل به، فإن امتنع من ضيافته فله الأخذ من ماله بعلمه وبغير علمه بقدر ضيافته، لأن أخذه في هذه الأحوال لا ينسب إلى خيانة لأن سبب الحق ظاهر. ومثال الثاني: من له دين على آخر من قرض أو ثمن مبيع أو نحوه من الحقوق التي تخفى، فهذا إذا امتنع من الوفاء فليس لصاحب الحق الأخذ من ماله بغير إذنه، لأنه وإن كان له حق لكنه في هذه الحالة ينسب إلى خيانة، وأيضا فيه سد الباب لئلا ينفتح باب الشر ويدعي الآخذ أن له حقا وهو مبطل، لقوله صلى الله عليه وسلم: أدي الأمانة إلى من ائتمنك ولا تخن من خانك. وهذا القول المتوسط بين القولين، وهو مذهب الإمام أحمد على أصح الأقوال، لأن من العلماء من يقول له الأخذ من ماله في الحالتين، ومنهم من منع في الحالتين، ولكن الذي تدل عليه الأدلة الشرعية هذا القول المتوسط. بارك الله فيك. القاعدة 47 أيها الإخوة، يقول: الواجب بالنذر يلحق بالواجب بالشرع. يلحق بالواجب بالشرع من حيث أمرين. الأمر الأول هو أننا نمضي الواجب بالنذر كما يكون من حيث الشروط وغيرها نمضيه، والأركان وغيرها نمضيه كالواجب بالشرع. مثلا من نذر أن يصوم لله عز وجل يوما أو يومين
فإننا نقول يجب عليك أن تصوم الصوم الشرعي، تمسك من طلوع الفجر إلى غروب الشمس، وتنوي من الليل. إذن هذا معنى أن الواجب بالنذر يلحق بالواجب بماذا؟ بالشرع. كذلك لو نذرت أن تصلي لله عز وجل، فإنه يكون أقل صلاة تصليها كم؟ ركعتين، لأن هذا أقل الواجب في الشرع. الوتر ركعة واحدة لكنه غير واجب، فأنت تصلي ركعتين. أيضا تقيم هاتين الركعتين بشروطها وبأركانها وبواجباتها مثل ما تقيم الواجب بالشرع. فلا يجوز مثلا أن تجلس في القيام بالنذر، لأن الفرض القيام فيه ركن، بخلاف النفل فيجوز أن تصلي جالسا. إذن نقول بالصفة وبالقدر. الواجب بالنذر يلحق بالواجب بالشرع بالصفة وبالقدر. فهمتوا إيش معنى الواجب بالنذر يلحق بالواجب بالشرع بأي شيء؟ بالصفة وبالقدر. بالصفة وبالقدر. نعم. أحسن الله إليكم. القاعدة 47: الواجب بالنذر يلحق بالواجب بالشرع، لأن قوله صلى الله عليه وسلم: من نذر أن يطيع الله فليطعه، يدل على أن مجرى النذر مجرى ما وجب على العبد بدون إيجابه على نفسه. فإذا نذر صلاة وأطلق فأقلها ركعتان ويلزمه أن يصليها قائما. ومن نذر صياما لزمه أن يبيت النية من الليل، لأن هذا حكم صيام الفرض، لأن النفل يصح بنية من النهار. ومن نذر صلاة وأطلقها لم يصليها بجوف الكعبة عند المانعين للفريضة في الكعبة. نعم، لو عين صلاته في الكعبة فله ذلك قولا واحدا. ومنها من عليه صوم نذر لم يكن له أن يتنفل بالصوم حتى يصوم نذره كالقضاء لرمضان، وله أمثلة أخرى. بارك الله فيكم. القاعدة 48: الفعل ينبني بعضه على بعض مع الاتصال المعتاد. الفعل ينبني بعضه على بعض مع الاتصال المعتاد. هذه وشو؟ هذا اللي يسمى عند العلماء أو الفقهاء الموالاة في العبادات وفي غيرها. الموالاة أيها الإخوة في العبادة الواحدة الأصل لا تشترط. فإذا توضأ الإنسان الأصل أن يوالي بين الأعضاء الأربعة في الغسل، ولا يفصل بينها فصل طويل، لأنه لو فصل بينها فصل طويل خرج عن اسم الوضوء. يعني مثلا لو غسل الآن الإنسان وجهه ثم غسل يديه ثم توقف، هل يعتبر توضأ شرعا؟ لا. توقف، راح بدا يكلم، جاء ضيف بدا يسلم عليه، ثم راح رجع مرة ثانية وغسل. الآن مسح رأسه وغسل رجليه. الغسل الأول لا يسمى وضوءا، والغسل الثاني لا يسمى وضوءا، لأنه فصل بينهما فصلا طويلا غير معتاد. لكن الفصل المعتاد القليل هذا لا يعد فصلا، وتعد العبادة الآن متصلة مع بعضها البعض. مثل لو كلمك واحد الآن ورديت الجوال وانت توضأ، مكالمة مهمة منه، رديت دقيقتين 3 دقائق الآن وكملت، هذا ما فيه إشكال، هذا لا يعد هذا الفصل يعني أخرج. لكن كونك تفصل بينها بأعمال كثيرة لا يعد الجزء الأول وضوءا ولا يعد الجزء الثاني وضوءا، لأن الوضوء في الشرع لا يأتي إلا بغسل هذه الأعضاء مع بعضها البعض متصلة. وكذلك الآن لو مثلا قرأت الفاتحة ثم توقفت، قرأت الآية الأولى والثانية ثم توقفت توقفا طويلا بلا عذر ولا له سبب الآن، بدأت تنظر بشيء ولا بدأت كذا ولا غيره من الأشياء، ثم بعد ذلك رجعت وكملت قراءة الفاتحة الآن فيها. الجزء الأول الآية الأولى والثانية لا تسمى فاتحة،
والآيات المتبقية الخمس الآيات المتبقية أيضا لا تسمى لوحدها فاتحة. فلا تكون قراءة الفاتحة بهذا بكونك قطعت هذه العبادة وقراءة الفاتحة التي هي ركن، قطعتها بهذا الشكل الآن الموجود. فلا تعد الآن في هذه الحالة قارئا للفاتحة بجملتها، لأن قراءة الفاتحة يعني لا تطلق حتى تقرأ مع بعضها البعض كامل. أما إذا قرأت آيتين ووقفت وقوفا طويلا ثم رجعت وكملت الآن 4 آيات، كانت هذه لوحدها وكانت هذه لوحدها. فهم يقولون دائما العلماء في العبادات يجب أن تكون متصلة، ولهذا الموالاة يعني مهمة. الموالاة يعني هي شرط من شروط صحة ماذا؟ العبادات التي تكون العبادة فيها جزءا واحدا متكاملا مثل الصلاة الآن. ولهذا الصلاة لا يجوز أن تفصل بين الأركان فصلا طويلا بلا عذر. يعني تقف وقوفا طويلا، مثلا ترفع رأسك مثلا وتقف وقوفا طويلا عند الرفع مثلا من الركوع، تقدر تهوجس مثلا من تذكر الله عز وجل. إذا كنت تذكر الله لا بأس بمواراة، لكن تقف هكذا، تقف وقوفا طويلا بلا أي شيء له، هذا يقطع الموالاة. هذا يقطع ماذا؟ الموالاة. كذلك لو رجعنا إلى الفاتحة، يعني لو انقطعت بشيء يسير لا يقطع الموالاة. عطاس مثلا، أمر من الأمور مثلا، أردت مثلا أنك تبعد شيء عنك، أردت كذا وانقطع قليلا، هذا لا يعد انقطاعا لأنه لعذر أو لسبب، فلا يعد. وإن كان يعد انقطاعا يعني في ظاهر الأمر، لكنه لا يعد انقطاعا حكما ولا يعد انقطاعا عرفا. هذا لا يكون انقطاعا في عرف الناس الموجود، يعني الفصل اليسير لسبب من الأسباب أو العذر. إذن هذا في العبادات. كذلك في الطواف وفي السعي وفي رمي الجمار، كل هذه الأشياء يشترط فيها ماذا؟ يشترط فيها الموالاة. الموالاة بين الطواف والسعي ليس شرط. يجوز أنك تطوف تروح ترتاح ولا تروح تعشى وترجع تسعى، ما في إشكال. الموالاة بين الطواف والسعي ليس شرط، لكن الموالاة بين أشواط الطواف وبين أشواط السعي هذا يجب في هذه الحال الموجودة لدينا. الشاهد من هذا كله أن لدينا الانقطاع على نوعين، نقول انقطاع معتاد أو انقطاع لعذر، فهذا لا يؤثر على العبادة ويكون قليلا، يعني عادة يكون قليلا، انقطاع لعذر قليل. أما الانقطاع الطويل فهذا يؤثر. مثل ماذا؟ يعني مش يدل على هذا من الأدلة مثلا قصة ذي اليدين، لما نبه النبي صلى الله عليه وسلم على ماذا؟ على أنه لم يصلي إلا ركعتين في إحدى صلاة يعني العشي، إما الظهر وإما العصر، مع العلم أنه صار حوار بين النبي عليه الصلاة والسلام وبينه، ولكن هذا لم يكن قاطعا للموالاة بالنسبة للصلاة، فبنى الرسول صلى الله عليه وسلم على الركعتين الأوليين وأتم الصلاة وسجد للسهو عليه الصلاة والسلام. فهذا الأمر الآن أو هذا الحكم الموجود لم يقطع الموالاة، لم يقطع ماذا؟ الموالاة. لكن حتى إذا طال القطع كما قال الفقهاء، بمعنى الإنسان خرج من المسجد أو ذهب إلى البيت وجلس في بيته ثم تذكر بعد ذلك، فإنه لا يبني، حتى وإن كان لعذر، حتى وإن كان لم يتذكر، فإنه لا يبني على ماذا؟ فإنه لا يبني على الركعتين الأوليين، وإنما يستأنف من جديد، يبدأ الصلاة من جديد. هذه قاعدة مهمة حقيقة، يعني هذه قاعدة مهمة في موضوع الموالاة. لو نجي للعقود هل فيها موالاة؟ ايش رايك؟ فيها ولا ما فيها؟ فيها. وين موضعه؟ نعم، بين الإيجاب والقبول، بين الإيجاب وماذا؟ والقبول. وكذلك الأيمان بين اليمين وبين الاستثناء، يعني إذا حلف الإنسان ثم استثنى وكان هذا الاستثناء متصلا فإنه لا يحنث، يعني لا يلزمه الكفارة إذا حنث. أما إذا استثنى بعد وقت، عقب ساعة عقب ساعتين، قال إن شاء الله، فإنه لا يفيد.
فإنه لا يفيد هذا الاستثناء لأنه انقطع. لكن لو انقطع لأمر يسير فهذا لا بأس، فهذا لا بأس. فالاستثناء إذا كان لأمر يسير فإنه يجوز. والدليل على هذا ما هو؟ أن الرسول صلى الله عليه وسلم لما تكلم عن ما يحرم في مكة وذكر منه ماذا؟ النبات، بأنه لا يختلى خلاها، فقال له العباس رضي الله عنه إلا الإذخر، فقال الرسول صلى الله عليه وسلم إلا الإذخر. أصبح الكلام هنا متصلا بالرغم من دخول كلام العباس رضي الله عنه بين الكلامين الآن الموجود، لكنه هذا انقطاع يعني يسير ولحاجة، فلم يكن هذا الأمر يعني فاصلا بين أول الكلام وبين بين المستثنى والمستثنى منه، بين المستثنى والمستثنى منه. وهكذا نقول في الأيمان إذا حلف الإنسان لو ذكره واحد قال قل ما شاء الله، قل إن شاء الله الآن، فقال إن شاء الله، فهنا نقول ماذا؟ إنه لا يقطع الاتصال. لو ذكره أحد فإنه لا يقطع ماذا؟ الاتصال. ومثله الاشتراط في الإحرام. لو الإنسان مثلا قال لبيك عمرة ولم يقل عن حبسني حابس، فقال له شخص قل، يعني اشترط، قل فإن حبسني حابس، قال فإن حبسني حابس فمحلي حيث حبستني. هنا يقع ماذا؟ يقع الاستثناء في هذه الحالة، لأن الكلام متصل الآن، لأن الكلام متصل حكما، وإن كان يعني انقطع بشيء لكنه يأخذ حكم الاتصال. نعم. أحسن الله إليكم. القاعدة 48: الفعل ينبني بعضه على بعض مع الاتصال المعتاد، وذلك أن الانقطاع اليسير عرفا بين مفردات الفعل الواحد لا يقطع اتصاله. مثال ذلك إذا اعتبرنا تطهير الماء المتنجس بإضافة الماء الكثير إليه، لا يشترط أن يصب عليه دفعة، بل إذا صب عليه شيئا فشيئا حصل المقصود. وإذا ترك شيئا من صلاته فسلم قبل إتمامها ثم ذكر ولم يطل الفصل، أتى بما تركه وسجد للسهو، ولو طال الفصل عرفا أعادها كلها. ومنها يشترط في الوضوء الترتيب، فإن غسل بعض أعضائه ثم انفصل غسل الباقي عن الأول بفصل قصير لم يضر، وإن طال الفصل بين أبعاض الوضوء أعاده من أوله. وهكذا كل فعل تعتبر له الموالاة، وكذلك كل قول يعتبر اتصال بعضه ببعض، فإذا ألحق بكلامه استثناء أو شرطا أو وصفا، فإن طال الفصل عرفا لم ينفعه ذلك الإلحاق، وإن اتصل لفظا أو حكما كانقطاعه بعطاس وشبهه لم يضر. بارك الله فيك. القاعدة 49 يقول المؤلف رحمنا الله تعالى وإياه: الحوائج الأصلية للإنسان لا تعد مالا فاضلا. هذه مهمة، هذه القاعدة تظهر في 3 أشياء. الشيء الأول الزكاة، فإن أموالك الأصلية الموجودة لا تجب الأصل فيها ماذا؟ الزكاة. ليس على المسلم في فرسه صدقة. الشيء الثاني أنها أيضا لا يعد بها الإنسان غنيا، يعني هذه الأشياء الأصلية اللي عندك وحاجاتك الأصلية لا تعد بها غنيا، فقد يحتاج الإنسان الزكاة وعنده هذه الأشياء. يعني يكون عنده مثلا سيارة، لا نقول أنه لا يستحق الزكاة لأن عنده سيارة. يكون عنده بيت، لا نقول أنه لا يستحق الزكاة لكون عنده ماذا؟ بيتا. كون لديه مثلا أشياء معينة أو مقتنيات معينة، هذه أشياء أساسية يحتاجها. يقوله بعها الآن واصرف على عيالك مثلا، ما يمكن. كون معه جوالا، كون معه كذا، كون معه كذا، هذه الأشياء لا يعد بها الإنسان غنيا لأنها أشياء أساسية. إذن هذا بالنسبة للزكاة. الشيء الثاني بالنسبة للحج، فلا يلزم الإنسان أن يبيع حاجاته الأساسية من أجل أن يحج، فلا يلزم أن يبيع سيارته
من أجل أن يوفر مالا للحج لكي يكون غنيا ومستطيعا استطاعة مالية في الحج. فهذه الأشياء الأساسية من سيارة ومن بيت ومن فرش ومن غيرها من الأشياء ومن جوال ومن يعني في كل زمان حاجاته الأصلية تختلف من زمان إلى زمان. فهذه لا تعد أو لا يطالب بها الإنسان أن يبيعها. نعم، لو كان الإنسان مترفها بسيارات فارهة وغالية القيمة ويعني يشتري هذه السيارات ويقول أنا لا أستطيع أن أحج، نقول لا، أنت المفروض تقتني من السيارات ما يصلح لمثلك، يعني بمستواك المعيشي. وهذه السيارات الزائدة هذه ليست لك وليست لمستواك المعيشي الموجود. فأنت الآن غني بهذه السيارات، لو بعت هذه السيارة الآن سيفضل منها ثمنا كثيرا تستطيع من خلاله أن تحج. ولهذا قال هنا المؤلف ماذا؟ الحوائج الأصلية. فمن يتوسع مثلا بالعمران، وهذا للأسف موجود اليوم، يتوسع بالعمران بالبيت، يتوسع بالسيارات، ويتوسع هم اللي جاء الحج قال والله ما عندي شيء، بل بعضهم الآن يسافر سفرات بعيدة وحتى إلى بلاد غير مسلمة ويدفع مثلا 50 60 70 ألف ولا عنده مشكلة، لكن لا جاء الحج قال والله ما عندي شيء ولا أستطيع أن أحج الآن بهذا. هذا لا شك أنه يعني مخطئ وخلل يعني بترتيب الأولويات وبترتيب برنامج الضرورات عنده. فالحج ضرورة، لكن الشارع الحكيم رحمة بنا جعل الأشياء الأساسية والضروريات أننا لا نبيعها لأننا محتاجين إليها، والله عز وجل وسع لنا في هذا. لكن كوننا نأتي إلى أشياء حتى ليست تحسينيات، حتى هي أقل من التحسينيات، هي سرفيات في الواقع وتبذيرات في الأموال وتلاعب بها، ثم نقول بأننا لا يوجد عندنا شيء، هذا خلل في الترتيب المالي، وهذا سفه، هذا ضرب من السفه اللي قلناه أمس بأن الرشد هو معرفة التصرف بالأموال. الرشد كما أمس ذكرنا لكم بأنه معرفة الإنسان التصرف بماله بحيث يصرفه على ما يحتاجه الحاجة الصحيحة بالنسبة له. الشيء الثالث التي يدخل فيه هذه القاعدة هو الحجر، وهذا في المعاملات. فلما نحجر على أحد لديون غيره فإننا لا نبيع حاجاته الأساسية والأصلية حتى لو كان عليه ديون، لا نروح نبيع سيارته ولا نبيع بيته ولا نبيع مقتنياته التي هو محتاج إليها. فإذا حجرنا، لأنكم كما تعلمون الحجر نوعين، حجر لحق النفس وحجر لحق الغير. عندما تحيط الديون بالإنسان وتكون ديونه أكثر من أمواله فيحجر عليها، لما تزيد الديون على الأموال يحجر عليه حتى لا يضيع بقية أمواله، ويلزم بالبيع، يلزمه القاضي والحاكم يلزمه بالبيع في هذه الحال. لكن لما نلزمه بالبيع لا نبيع حاجاته الأساسية. هذا الشاهد من هذا. هذه ثلاث أشياء أيها الإخوة يعني تؤثر فيها هذه القاعدة. نعم. أحسن الله إليكم. القاعدة 49: الحوائج الأصلية للإنسان لا تعد مالا فاضلا، وذلك ما تعلقت به حاجته في حكم المستهلك، وذلك كالبيت الذي يحتاجه للسكنى والخادم والمركوب وأثاث بيته وأوانيه وفرشه ولباسه، كل ذلك ليس بمال فاضل يمنع صاحبه أخذ الزكاة إذا كان فقيرا ونحوه، وكذلك لا زكاة فيه. وكذلك لا يلزمه أن يبيعه ليحج فرضه لأن الاستطاعة فيما زاد عن الحوائج الأصلية، وكذلك لا يجب عليه فيه نفقة قريبه المحتاج لأن هذه الأشياء بمنزلة قوته الضروري. بارك الله فيك. القاعدة 50 حقيقة القاعدة هذه أيضا كبيرة، بل عدها بعضهم أنها من القواعد الكبرى لكثرة فروعها. ما الذي يكبر القاعدة ويصغرها؟ كثرة تطبيقاتها. مثل القبيلة تكبر بكثرة أفرادها وتصغر بقلة أفرادها،
في بعض القبائل الحضرية مقرأ يقولون بلغ عددنا 7 ملايين. هذه قاعدة كبيرة، يعني يقول 7 ملايين شخص نقول بلغ أعدادنا. فهذا يعني القواعد الفقهية كذلك، الفروع هي أبناء هذه القاعدة، فكلما كبرت الفروع وكثرت وتعددت فإنها تكبر القاعدة وتعظم ويعظم أثرها. وعندما يعني تقل أفرادها، يعني تجد بها 10 فروع 5 فروع، هذه تقل أفرادها الآن في هذه الحال، فتكون هذه القاعدة يعني قليلة وضعيفة، ليست يعني ذات أهمية. فهذه القاعدة أيها الإخوة يثبت تبعا ما لا يثبت استقلالا، هذه تطبيقاتها كثيرة جدا وواسعة، وهي معناها أن بعض الأشياء المحرمة إذا أتت على طريق التبع لا تعامل كمعاملة المحرم الذي على طريق الاستقلال. ويدل لذلك دليل هذه القاعدة ما جاء عن البسور بن مخرمة رضي الله عنه أنه ذهب وأبوه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فخرج عليهم النبي صلى الله عليه وسلم وعليه قباء من ديباج مزرر بالذهب، فقال هذا خبأناه لك، فدفعه لمخرمة، فقال هذا خبأناه لك يا مخرمة، فدفعه إليه. هذا الحديث من أحاديث هذه القاعدة، وأنكم تعلمون أن الذهب محرم على الرجال، هذا الأصل، لكن إذا كان يسيرا أو قليلا بحيث أنه لا يتجاوز مثل ما نقول 1% 2%، فإنه يثبت تبعا ما لا يثبت ماذا؟ استقلالا. ومن ذلك قول الرسول صلى الله عليه وسلم من باع نخلا قد أبرت فثمرتها للبائع إلا أن يشترط المبتاع. الثمرة أيها الإخوة، النخل عندما تؤبر ثم يبيع الإنسان مزرعته، حقله، ضيعته كمان فيها نخل، الثمر لمن الثمر؟ لمن أبرها، للبائع. قال الرسول صلى الله عليه وسلم إلا أن يشترط ماذا؟ المبتاع. فإذا قال الثمرة هي المبتاع فإنها ماذا؟ فإنها تثبت له. طيب، ما الشاهد في دلالة هذا الحديث على القاعدة؟ هذا اللي يهمنا الآن. ما الشاهد؟ الحديث الأول واضح الشاهد، لكن الحديث هنا ما الشاهد؟ لا يحل له أن يبيع الثمر قبل أن أحسن، قبل بدو صلاح. وهنا جاز البيع لأنه ماذا؟ لأنه تبع، وإلا باتفاق العلماء لا يجوز بيع الثمار قبل بدو صلاحها، قبل أن تحمر وتصفر. فهذا دليل يعني من أدلة هذه القاعدة. وورد أيضا من أدلة هذه القاعدة في قتل النساء والصبيان. فرق الرسول صلى الله عليه وسلم في حالتين: حالة إذا كانوا مع المشركين يقاتلون فإنهم في هذه الحالة يقتلون تبعا، أما إذا كانوا منفصلين فإنه لا يجوز قتلهم. إذا كانوا منفصلين فإنه لا يجوز ماذا؟ قتلهم في هذه الحالة. ومن الأدلة أيضا، هذا الدليل رقم كم؟ احنا طولنا بأدلة هذه القاعدة على غير يعني المعتاد، لكن من أهمية هذه القاعدة أننا نكثر. أن الرسول صلى الله عليه وسلم حرق نخل بني النضير، ويقول هذه النخل لا تخلو من ماذا؟ لا تخلو من دواب ومن حشرات صغيرة وغيرها. الحشرات الصغيرة لا يجوز تحريقها استقلالا، لكن إذا كانت تبعا فهنا جاز من باب ماذا؟ من باب التبع. على العموم يعني نخرج بقاعدة حقيقة مهمة جدا، وهو أنه يثبت تبعا ما لا يثبت ماذا؟ استقلالا. فبعض المحرمات قد توجد
في بعض المبيعات أحيانا فتثبت تبعا وهي لا تثبت استقلالا، مثل ما نقول قضية بيع الحمل الآن. بيع الحمل لا يجوز ابتداء، لكنه يجوز مع أمه، وكذلك بيع الصوف على الظهر لا يجوز ابتداء، لكن يجوز الإنسان أن يشتري مثل هذا القطيع من الغنم وهو يريد هذا الصوف الآن الموجود، لكنه يثبت تبعا الآن في هذه الحالة، لأن العقد لم يقع على الصوف، وإنما العقد وقع على ماذا؟ على هذا الشيء الآن الموجود الصحيح الواضح، وهو على الأصل على من عليه هذا الصوف. كذلك مما ذكره العلماء بهذه القاعدة شهادة النساء بالولادة، فإنهن النساء تثبت بشهادتهن الولادة والنسب يأتي تبعا لا استقلالا. فإذا شهدت هذه المرأة بالولادة فإنه يثبت النسب تبعا لذلك، لكن لا يجوز شهادة المرأة ابتداء بالنسب، لا يجوز شهادة المرأة ابتداء بماذا؟ بالنسب، لكنه يجوز أن تشهد بالولادة بأن هذا الولد من هذه المرأة، أو بأن فلانة أو هذا الولد هو لفلان أو من فلان الآن. فإذا أثبتت أنه من فلان أو فلانة زوجة فلان خلاص ثبت ماذا؟ ثبت النسب تبعا الآن في هذه الحالة. وكذلك قالوا مسألة ماذا؟ الرضاع، قالوا يثبت بشهادة المرأة ثم يتبع ذلك انفساخ العقد إذا ثبت أنها أخته من الرضاع، شهدت هي بأنها أخته من الرضاع بأنها أرضعت مثلا، أو شهدت بأنها شاهدت من يرضع الآن فيها. وإن كان الآن النكاح لا ينفسخ الآن استقلالا بشهادة ماذا؟ بشهادة النساء. وكذلك مثل ما يقولون بأن الصلاة لا تجوز نيابة، لكنها تجوز في الحج، يعني صلاة ركعتي الطواف تجوز نيابة الآن تبعا، ولا تجوز استقلالا الصلاة عن أحد، أن تصلي عن أحد لا يجوز. وهذه القاعدة أيها الإخوة هي من القواعد حقيقة الكبيرة والمتفق عليها بين العلماء. ومن ذلك أيضا أنك تبيع العمائر والسيارات وغيرها من الأشياء وفيها جهالات، وهذه الجهالات يعني أنت الآن اطلعت على أغلب هذه الأشياء فيكفي، وما يأتي بعدها يكون تبعا لها. لكن لو بعت شيئا مجهولا من هذه الأشياء لوحدها لا يجوز أن تبيعها الآن بهذا الشكل الموجود. ومن القواعد التابعة أو المتفرعة عن هذه القاعدة أن التابع تابع، وأن التابع لا يفرد بحكم، وأنه يغتفر في الثواني، هذا لفظ آخر لها، يغتفر في الثواني ما لا يغتفر في الأوائل، وأن التابع يسقط بسقوط المتبوع والأصل، وأن الشيء قد يثبت ضمنا وحكما ولا يثبت قصدا، وهذا لفظ آخر. وإذا سقط المتضمن سقط المتضمن، وإذا سقط الأصل سقط الفرع، ولا يثبت الفرع دون الأصل. هذه كلها قواعد إما متفرعة وإما ألفاظ لهذه القاعدة، لكن هذه القاعدة يعني وراءها فقه كبير. ومنها الآن يعني أحيانا قد تعقد عقدا على شيء قد يكون فيه شيء محرم يسير، أنت ما تستطيع أنك تنفك من هذا. أحيانا بعض الأشياء تشريها وفيها موسيقى، أنت ما عقدت على العقد على ما فيها الموسيقى الآن، وإنما عقدت العقد على المنفعة، مثل مشيات بعض الأطفال أو مثل غيره. ففي هذه الحال يثبت تبعا ما لا يثبت ماذا؟ استقلالا، وغيرها من الأمور الكثيرة التي تأتي، مثل الغرر، بعض الغرر الذي يثبت تبعا مثل ما قلنا، وغيرها من الأشياء. تفضل يا شيخ. أحسن الله إليكم. القاعدة 50 يثبت تبعا ما لا يثبت استقلالا، وذلك أن المسائل والصور التابعة لغيرها يشملها حكم متبوعها، فلا تفرد بحكم، فلو أفردت بحكم لثبت لها حكم آخر، وهذا هو الموجب لكون كثير من التوابع تخالف غيرها، فيقال فيها عند الفرق أنها ثابتة على وجه التبع، ولها أمثلة كثيرة،
منها كثير من أفعال الصلاة مثل الزيادة وعدم ترتيب أحوال الصلاة، لو فعلت مستقلة أبطلت الصلاة. فإذا كان للإنسان إمام وجب عليه أن يتابعه ولو ترك ترتيب صلاته، كالمسبوق بركعة في رباعية محل تشهده الأول بعدما يصلي ركعتين، لكنه مع إمامه إذا صلى الإمام ركعة بعدما يدخل معه جلس للتشهد الأول فجلس المأموم معه، وبعدما يصلي المسبوق ركعتين فإمامه يقوم من السجود إلى الركعة الرابعة يلزمه أن يقوم معه ولا يجلس للتشهد، ولو سهى الإمام لزم المأموم متابعته في سجود السهو ولو لم يسهى المأموم، لأنه تابع لإمامه وأشياء أخرى في حكم ذلك. ومنها إذا بدا صلاح الثمرة جاز بيعها كلها وكأنما لم يبدو صلاحه تابعا لما بدا صلاحه، وكذلك لا يجوز بيع المجهول الذي لم يرى ولم يوصف، لكن إذا بيعت الدار ونحوها دخلت فيها الأساسات ونحوها، مع أن المشتري لم يرها لكنها تابعة لما رآه. ومنها إجبار الشريك على العمارة مع شريكه تبعا له، مع أنه لو انفرد بالملك لم يجبر على التعمير، وكذلك إجباره على البيع إذا طلبه الشريك في الأشياء التي تضر قسمتها. ومن ذلك إذا قبلنا قول المرأة الثقة في الرضاع يترتب على ذلك انفساخ النكاح، مع أن المرأة لا يقبل قولها في الطلاق، لكنه جاء تبعا لقبول قولها في الرضاع، وأمثلة هذا الأصل كثيرة جدا. صحيح كما ذكر الشيخ. أيضا يعني دائما كما يقال نقرأ الأحكام أيها الإخوة وفق مستويين. نقرأ الأحكام وفق مستويين. المستوى الأول مستوى الاستقلال، فالأحكام المستقلة لها أحوال ولها أوضاع، والأحكام التابعة لها أوضاع ولها أحوال. فلما نأتي إلى الصلاة الآن وننظر في الأحكام الموجودة داخل الصلاة كالسجود والركوع وقراءة مثل الفاتحة وغيرها من الأحكام وقراءة القرآن عموما في الصلاة، كل ما يكون داخل الصلاة هذا له أحكام غير لما نفرده. السجود مثلا بخارج الصلاة كسجود مثلا الشكر وسجود التلاوة وغيره من الأشياء، هذا السجود له أحكام يختلف عن السجود الذي يكون داخل الصلاة، لأنه داخل الصلاة مرتبط بالصلاة فيأخذ أحكامه كاملة من حيث استقبال القبلة، من حيث الطهارة، من حيث ستر العورة، من حيث غيرها من الأشياء. أما السجود إذا كان الإنسان مثلا خارج فتجد أن له أحكام تختلف، فأجاز يعني بعض العلماء مثلا في سجود الشكر أن لا يكون مثلا للقبلة وأن لا يكون الإنسان على طهارة، فهذه مثل هذه الأشياء يعني هنا يختلف الحكم. لما تقرأ الحكم يكون تابعا لشيء أنت تقرأه من خلال هذا الشيء أو من خلال هذا الأصل الذي ينتمي إليه، أما لما تقرأ الحكم خارج أصله فهو يختلف تماما. مثل الآن بالضبط يعني عشان حتى أقرب لكم أكثر، الإنسان لما تجيه الآن وهو في عمله الإنسان تجد أنه تابع لهذا العمل لهذه الدائرة، فتجد أنه مرتبط فيها، يعني كلامه رسمي تابع لهذا، كلامه كل شيء يتكلم فيه هو تابع لما هو تابع له في العمل، تجد أنه يتحرز منكم كل شيء ما يتكلم بشيء. بينما لما تقابله في بيته أو تقابله في مزرعته أو تقابله في مكان آخر تجد كلامه يختلف تماما. هو الآن استقل أو خرج الآن، فهو الآن لا يكون تابعا لهذه الجهة التي يعمل بها، فكلامه محسوبا لما يكون في هذه الجهة أثناء العمل في العمل الرسمي في غيره من الأشياء كل كلامه الآن محسوب. أما لما يكون خارج خلاص هو الآن استقل ويتكلم بصفته ماذا؟ الشخصية الآن، فأنت لا تجري عليه ماذا؟ لا تجري عليه كونه ماذا؟ تابعا لعمله الآن في تصرفه وفي كلامه، لا يؤخذ منه شيء في هذه الحال بالنسبة لعمله لما يكون في غير العمل الرسمي أو في غير المكان الرسمي أو الزمان الرسمي الذي يعمل به. فهنا فرق بين هذه الحال وهذه الحال. القاعدة 51 الأسباب والدواعي للعقود والتبرعات معتبرة، هذه أيضا مهمة جدا. الدافع الداخلي لإجراء العقد مهم جدا من حيث الأجر والوزر ومن حيث الصحة والفساد. من حيث الأجر والإثم ومن حيث الصحة والفساد. فإذا أجرى الإنسان هذا العقد وقصد به قصدا فاسدا
فإنه لا يصح ويأثم الإنسان. وإذا أجرى هذا العقد وقصد به قصدا حسنا فإنه يصح العقد ويؤجر الإنسان على هذه العقود بقدر ما تعينه على الخير وتصرفه عن الشر. مثال ذلك نكاح التحليل، فمن عقد العقد وهو ينوي تحليل هذه المرأة لزوجها التي طلقت 3 فإن هذا العقد يحرم ولا يصح ولا يحصل به ماذا؟ التحليل، لأن الرسول صلى الله عليه وسلم لعن المحلل والمحلل له. قال سئل ابن عمر رضي الله عنهما عن الرجل ينكح المرأة ليحلها لزوجها بلا مؤامرة، يعني هم تبرع بلا مؤامرة بلا اتفاق، إنما نية فقط من الزوج، فقال كنا نعد هذا سفاحا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أخرجه البيهقي وصححه الحاكم ووافقه الذهبي. فهذا يبين أن القصد معتبر في كل أمر يقوم به الإنسان. وكذلك نقول قياسا على هذا كل العقود التي يقصد منها الفساد، أي عقد تقصد منه الفساد أو يقصد منه الفساد فإنه يكون محرم. كمن الآن يعني اشترى مثلا عنبا ولا تمرا من أجل الخمر أو من أجل أن يعين من يعني يقيم الخمر، أو اشترى أجهزة من أجل أن يمكن لأعمال الفساد وغيرها من الأمور. فكل هذه المقاصد أيها الإخوة معتبرة. ومن ذلك كما قال يعني بعض العلماء، وليس هذا بالاتفاق يعني فيه خلاف، لكن يقول بعض العلماء الزواج بنية الطلاق، يقولون أن الزواج بنية الطلاق أنه لا يصح، لأن فيه خداعا للزوجة ولوليها، لأن الزوجة والولي لو علم لم يعني يوافق على هذا النكاح الموجود، فهو نيته، والأصل في النكاح الدوام وليس التأقيد. ولهذا متى ذكر التأقيد في العقد فإنه يفسده بالإجماع، وهو المتعة المحرمة باتفاق العلماء. ويسمى يعني سابقا نكاح الرحيل. نكاح ماذا؟ الرحيل. ومما يخص مثل هذه العقود، مما يخص هذه القاعدة الإكراه. إذن هنا القصد معتبر، هو ليس له قصد، ولهذا لا يصح هذا العقد حال ماذا؟ الإكراه، كمن طلق مكرها أو كمن تزوج مكرها أو كمن باع ماله مكرها. فكل هذه الأمور القصد معتبر، هنا لا يوجد له قصد. والله عز وجل يقول يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم. والرضا هو أصل بالنسبة للمتعاقدين الموجودين معنا. ومن ذلك يعني الهدايا التي تعطى مثلا العمال، فإن هذه لا تجوز وتحرم، لأن قصده ليس قصده المودة والمحبة، لأن الهدية في الأصل هي مقصودها ما هو؟ المحبة. أن تهدي لأحد من أجل محبك له ومن أجل أن تتبادل المحبة أو تقوى المحبة بينكم، لكن هو لم يقصد هذا، وإنما قصد من أجل أن يحابيه في أمر من الأمور. فكون هذا مدرس ولا كونه مدير لشخص وإلا كونه كذا ولا كونه كذا، يعني أي سلطة عليه، ثم يقدم له هدايا، يعني هذه الهدايا لا تكون سليمة، وتكون هي في مقام ماذا؟ الرشوة. هي تكون في مقام ماذا؟ الرشوة، وإن كان ظاهرها أنها ماذا؟ ظاهرها أنها هدية. إذن البواعث هنا معتبرة، البواعث معتبرة، صح ولا لا؟ كذلك يعني من أقرض أحدا قرضا ثم أخذ منه هدايا، هذا لا يجوز، أيضا هذا محرم. ولهذا هناك قاعدة وحديث ولكنها لا تصح بلفظ الحديث:
وإنما تصح كقاعدة: أي قرض جر نفعا فهو ماذا؟ فهو ربا. وهذا اللي يسمى ربا القروض، هذا الذي يسمى ربا ماذا؟ القروض، لأن الربا 3 أنواع: ربا فضل، وربا نسيئة، وربا ماذا؟ قروض. وهذا من ربا القروض الآن الموجود، وغيرها من الأمور التي يعني توضح الدوافع. فالدافع معتبر في الأقوال وفي التصرفات وفي غيرها من الأشياء، القصد القلبي الموجود معتبر. كذلك في الأيمان، يعني ما هو سبب اليمين الآن الموجود التي جعل الإنسان بناء عليها يحنث أو لا يحنث. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.